جماعة الخير، اليوم غادي نسيو تشيكولات جزائرية. الاول اللي عندنا اللي راه جديد في الاسواق الجزائرية، هذا من عند Palmeraie، زعما يشبه الكيندر، يدير 4005. والله بنينه، ال goût تاعها حنين. ال produit الزوج، لان كيما قال لك الشاعر، جديد حبو قديم ما تفرط فيه. هذه كيما هكا دير 7000، بكري كدير 100 دورو. هذه فيجيكاو، ياه، شوكولا بالحليب. والله ال goût تاعها par rapport 7000 ماشي خاسر. حاجة ولا فيجيكاو ماشي chocolat chocolat، mais والله ال goût تاعها ماشي خاسر، تاكلوها normal. منتجات جزائريه. كل الثانية اللي عندنا اللي هي هذه بال pistache، واه منتوج بلادي بال pistache، كيما كدير 17000. كثير عندك السومه تاع منتوج كفار. سبوها اناكوندا، لا anacardo ولا pistache. هي الشيكولا كاينه pistache ورا هذا pistache. انا jamais شفت pistache marron، pistache marron، pistache.